السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا هنعمل النهاردة فراخ فيليه. الفراخ ديت طبعا نص فرخة أو فرخة مقطوعة نصين. طبعا أنا لسه كنت عاملها، وطبعا عملت منها جزء وطلعته. هوريكم بقى هي دايبة ازاي وذوبانها وجمالها. وشوفوا هي بص الرطوبة اللي فيها ما شاء الله ما شاء الله أكبر، الله أكبر، اللهم صل على النبي. شوف الجمال، شوف الجمال والدلال. دي فرخة طبعا تبلناها بملح وفلفل وبهارات فراخ وبصل وتوم بودر وزعتر بابريكا، وطبعا جنزبيل ومعلقة صلصة. وده طبعا بصل قطع وطماطم وقرنفل وقرنين شطة، قرنين شطة وليمون. طبعا نص كوباية مية، ربع كوباية خل وربع كوباية زيت حسب الزيت اللي انت بتستخدمه. طبعا انا بستخدم زيت عباد. ببدأ اشتغل، احط المواد السائلة الاول المية وبعد كده الخل وبعد كده الزيت. ببدأ احط طبعا البصل الطماطم والفلفل، واروح حاطط كل البهارات مرة واحدة. اكيد طبعا البهارات لازم تتحط كلها مرة واحدة، ومعلقة الصلصة طبعا الجميلة اللي احنا قلنا عليها، اللي هتدي شكل جميل وريحة روعة. طبعا انت لو معاها في المطبخ هتشم الريحة بتاعت التتبيلة نفسها، صدقوني حكاية. طبعا عناصر الليمونة تكون فيها مية. طبعا نبدأ بقى نضرب كده في الخلاط. شوفوا بقى، شوفوا الجمال، شوفوا شوفوا شوفوا. طبعا لما حطينا المادة السائلة فالخلاط ضرب معانا كويس جدا. الريحة روعة يا جماعة، ريحة التتبيلة روعة الروعة. طبعا هنطلع التتبيلة. هنكون عندنا طبعا، شوف التتبيلة جميلة ازاي. عندنا طبعا فرخة قطعينها نصين بالطول. طبعا كنا ناقعين الفرخة دي في خل، مية وخل وملح عشان ريحة الزفارة بتاعت الفرخة. وبعد كده غسلناها بدقيق كويس جدا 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 عشان الفرخة تدينا ليونة جميلة. هنبدأ نصفي طبعا الخليط بتاعنا عشان لو في بقى في قطعة بصل في قطعة فلفل ما تعملش لون أسمر على التتبيلة. نخلي التتبيلة ناعمة جدا جدا. طبعا ده التفل اللي فاض من التتبيلة بتاعتنا. هنبدأ طبعا نسقي تتبيلة كويس جدا، نسقي الفراخ وكده نغطي الفرخة بالتتبيلة لحد ما نحس ان هي بصوا شربت التتبيلة. طبعا احنا التتبيلة دي جميلة جدا، لازم نحطها في التلاجة يوم كامل. هنبدأ طبعا نجيب الشبكة بتاعتنا ونحط الفرخة عشان هنحطها طبعا في الفرن، مش هنحطها على الفحم. وهقول لكم في الفرن ليه، ان انا جربت الفحم روعة، والفرن دي تجربة طبعا في البيت عشان طبعا الشقة والدخانة والكلام ده كله. طبعا حطيناها في شبكة عشان تطلع زي بتاعة الحاتي بالظبط. هتشوفوا الجمال. طبعا هنحطها في الفرن، ومعانا طبعا السوس او التتبيلة بتاعة الفرخة اللي فايضة منها. اقول لكم هنعمل بيها ايه بعدين. طبعا حطينا في الفرن وبقى جبنا بقية التتبيلة اهيت. هنبدأ نغطي بيها الفرخة تاني عشان ايه تديها طراوة وتديها، تخلي الفرخة طرية معاك ولينة جدا معاك. طبعا يا جماعة الريحة روعة، الريحة جميلة، الريحة يا جماعة، الريحة بتأكل يا جماعة. ريحة الفرخة بالتتبيلة روعة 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 جدا. طبعا هي بتاخد معايا في الفرن من ساعة وربع لساعة ونص عشان تديني السوا الجميل وتطلع الدم اللي فيها، والفرخة ايه تديني الليونة اللي انا عايزها. شوفوا ما شاء الله، دي بعد ما طلعت من الفرن. شوفوا الجمال.
بالهنا والشفا لينا طبعا. احنا عاملينها للبيت، وهنبدأ نحط حتة فحم كده عشان اكنها ايه جاية من عند الحياتي، ونغطيها كده تغطية شوية حبة صغيرين، ونبدأ بالهنا والشفا لينا طبعا. اتفضلوا معانا. أتمنى منكم المشاركة في القناة لكي يوصلكم كل جديد. قناة رقية وعبد الرحمن، في رعاية الله وأمنه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.